بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله محمد بن عبد الله الصادق الأمين. موضوع الفيديو عن رحلة ذي القرنين ويأجوج ومأجوج، ومعنى المشارق والمغارب والمشرقين والمغربين. كثرت الآراء حول هذا الموضوع، وبسبب الأرض الكروية ظهرت لنا تفسيرات عجيبة، فالجميع يحاول أن يجد حلا لهذه المسألة وشرح هذه القصة على أرض كروية مكتشفة بالكامل. فيتساءل المسلمين أين هم قوم يأجوج ومأجوج على هذه الكرة؟ فلجأ البعض لتفسير أنهم موجودين بيننا وهم الصين واليابان، والبعض الآخر يقول يأجوج ومأجوج ليسوا كائنات حية بل هم شيء آخر، كتفسير أمين صبري الذي قال أن يأجوج ومأجوج هما إشعاعات ذرية. أولا لنرد على من يقول أن الصين واليابان هم يأجوج ومأجوج. قال تعالى: قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا؟ إذا من صفات يأجوج ومأجوج أنهم مفسدون في الأرض، فهل الصين واليابان مفسدون في الأرض؟ أنا لا أعتقد ذلك، فالعالم كله يستفيد من صناعة الصين واليابان، فهم نافعون للأرض. قال تعالى: حتى إذا فتحت يأجوج ومأجوج وهم من كل حدب ينسلون. عندما تفتح أرض يأجوج ومأجوج وينسلون علينا من كل حدب، هنا علامة من علامات الساعة، واقترب الوعد الحق، أي أنه سيطرأ شيء جديد على البشرية، ونعيش مع هؤلاء القوم لفترة صغيرة من الزمن ثم تقوم الساعة. وقال تعالى: قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكا وكان وعد ربي حقا، أي سيتحطم هذا السد، ثم بعد ذلك يختلط يأجوج ومأجوج مع الناس ثم ينفخ في الصور، وهذا لا ينطبق مع الصين واليابان فهم موجودين منذ القدم. أما من يقول أن يأجوج ومأجوج ليسوا بكائنات حية، مثال على ذلك تفسير أمين صبري، حيث قال أن معنى قوله تعالى حتى إذا فتحت يأجوج ومأجوج أي هو فتح الذرة وخروج الإشعاعات وانتشارها بين الناس، وأن ذو القرنين قام بسد هذه الإشعاعات عن أولئك القوم في الماضي. والجواب على ذلك كما يلي: قال تعالى: إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض. كلمة مفسدون لا تنطبق على جمادات، فكل ما في الأرض مذلل لنا لا يتصرف من تلقاء نفسه. نحن البشر من نجعل الأشياء مفسدة أو صالحة، فالإشعاعات مثلا لا ينطبق عليها لفظ إفساد فقط، فهي نافعة أيضا ويمكن استخدامها في توليد الطاقة وفي الطب. المفسد هو الإنسان الذي استخدم هذه الإشعاعات بشكل خاطئ، وكل شيء خلقه الله يمكن أن نجعله مفسدا أو صالحا، فكلمة مفسد تنطبق على الكائن المكلف المخير مثل الإنس والجن، فإن أفسدوا دخلوا النار وإن أحسنوا دخلوا الجنة، فالله لن يعاقب الإشعاعات بسبب فساد استخدامنا لها. هذا أولا. وثانيا في قوله تعالى فإذا جاء وعد ربي جعله دكا، المقصود هنا السد، وليس كما قال أمين صبري أن الأمر ليس له علاقة بفتح السد، بل يمكن أن تفتح يأجوج ومأجوج بأي مكان. عندما قال الله فتحت يأجوج ومأجوج أي فتحت الأرض التي يعيش بها يأجوج ومأجوج. وفي قوله تعالى ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا، أي أن يأجوج ومأجوج وبقية الناس سيجمعهم الله جمعا يوم القيامة. فكيف سيجمعنا يوم القيامة مع الإشعاعات؟ فهذه تفسيرات لا تنطبق مع الآيات، والقرآن ليس بهذا الغموض لكي نفسره بهذه الطريقة. كل هذا عمل الأرض الكروية التي جعلت الناس يخرجون القرآن عن بساطته ووضوحه. بالطبع هذا التفسير كان قديما لأمين صبري، الآن هو أصبح مؤمنا بأن الأرض مسطحة، وأعتقد أنه سيبحث في هذا الموضوع من جديد. فلنتعامل مع القرآن بواقعية بعيدا عن الخرافات، وستجدون أنه يهدي إلى الحق بسهولة وسلاسة، ولا يحتاج كل هذا التعقيد. فمن عقد القرآن وأوامر الله سيعقدها الله عليه، ومن سهل فسيسهلها الله عليه، كما ذكرنا لكم سابقا في قصة أصحاب البقرة التي ذبحوها وما كادوا يفعلون بعد أن عقدوا أمر الله البسيط السهل الواضح. في قصة يأجوج ومأجوج إن شاء الله سأثبت لكم كيف أن القرآن يفهم بسهولة إذا طبقته مع الواقع الحقيقي الغير مزيف. لدينا في هذه القصة رحلتين، رحلة ذو القرنين، وفي الحاضر الرحلة العسكرية للأميرال ريتشارد إيبرد. سأضع المقابلة التلفزيونية لريتشارد في الوصف. رحلة ذو القرنين وريتشارد وصلت لنفس المكان، ولكن ذو القرنين ابتعد أكثر
بسبب الأسباب التي أعطاه الله. يجب أن نعرف أولا مسار الشمس قبل أن نتكلم عن رحلة ذو القرنين. المسار واضح كما في هذا الشكل. قال تعالى: حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما. كما قلنا في الفيديو السابق أن مدار الشمس يكون بخط مائل. أدنى نقطة للشمس هي في المغرب، وأعلى نقطة هي في المشرق، وهذا الارتفاع والانخفاض يسبب العين الحمئة كما شرحنا في الفيديو السابق. ذي القرنين وصل إلى منطقة مغرب الشمس كما هو موضح في الشكل. ذي القرنين وصل إلى هذه المنطقة ووجد الشمس تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما. هذا المكان في قارة أمريكا الجنوبية، قد تكون في البرازيل أو الأرجنتين حاليا، واحتمال كبير أنه في الأرجنتين. كان فيها ملوك ظلمة عاقبهم ذو القرنين ودعا الناس إلى الله وأنصف الناس بذلك المكان، ثم أتبع سببا، أي عمل بالأسباب التي مكنه الله واستمر في رحلته. قال تعالى: حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا. حتى إذا بلغ مطلع الشمس أي المكان الذي تبدأ فيه الشمس بالطلوع، فمدار الشمس في المغرب منخفض ومدارها في المشرق مرتفع، فعندما تغادر الشمس من المغرب متجهة إلى المشرق فهي تبدأ بالطلوع. هذا المكان يسمى مطلع الشمس. ومن هذا المكان أيضا بدأ ريتشارد رحلته العسكرية، فقد قال في مقابلة تلفزيونية أنهم وجدوا أرضا خلف القطب الجنوبي من وسط أمريكا الوسطى. وكما تلاحظون بالشكل فمطلع الشمس يقع قريب من وسط أمريكا، وإذا اتجهنا بخط مستقيم من أمريكا إلى أنتاركتيكا سنجد أنهم وجدوا الأرض الجديدة خلف أنتاركتيكا بهذا المكان. وقال ريتشارد أيضا أن هذه أرض ذات ينابيع حارة ومروج خضراء. وهنا نتساءل: كيف توجد أرض خضراء بهذا المكان البعيد عن الشمس الواقع خلف أنتاركتيكا؟ والجواب على ذلك هو في قوله تعالى: لم نجعل لهم من دونها سترا، أي أن الشمس لا تغيب في هذه الأرض، لا يوجد ليل يسترهم، أو قد يكون ليل قليل جدا. وهذا يفسر لماذا هذه الأرض ذات ينابيع حارة ومروج خضراء. والسؤال هنا: كيف لا تغيب الشمس في هذا المكان ونحن في أطراف الأرض؟ تابع الفيديو إلى نهايته. البعض ذهب بعيدا وفسر قوله تعالى: لم نجعل لهم من دونها سترا، أي أنهم عراه لا يلبسون ثيابا كاملة، أو أنهم لا يملكون بيوتا تحميهم من الشمس. وهذا القول ضعيف، لأن الله قال لم نجعل لهم، أي أنهم لم يختاروا ذلك لأنفسهم، فكونهم عراة أو بدون منازل فذلك يعتبر اختيارهم، ولكن الله قال لم نجعل لهم، أي الله الذي لم يجعل لهم. إذن فهي ظاهرة طبيعية لا تغيب فيها الشمس إلا قليلا. هنا انتهت رحلة ريتشارد حسب حديثه، ولكن ذي القرنين أتبع سببا، أي استمر في رحلته، فوصل إلى أبعد مكان في أرضنا واقترب من جبال قاف. هناك وجد فتحة في جبال قاف التي تفصل بين الأرض الأولى والأرض الثانية، فكما ذكرنا في فيديوهات سابقة أن جبال قاف تحيط بالأرض كاملة، ويبدو أن هذه الفتحة بين الجبلين أو السدين هي المنفذ الوحيد إلى الأرض الثانية. قال تعالى: حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا. وجد في هذا المكان قوما لا يفهم كلامهم، يبدو أنهم أناس بعيدين عن المجتمعات يعيشون في أطراف الأرض، لم يتعلموا اللغة، فكانت طريقة تواصلهم طريقة بدائية مثل الصياح والإشارات. فهم منهم ذو القرنين أنهم يريدون أن يجعل بينهم وبين يأجوج ومأجوج سدا، وذلك لأنهم كانوا مفسدين في الأرض، إفساد مثل القتل وانتهاك الأعراض وغيرها. أرض يأجوج ومأجوج هي الأرض الثانية، وهي أكبر من أرضنا، وأعدادهم هائلة جدا. قال تعالى: حتى إذا فتحت يأجوج ومأجوج وهم من كل حدب ينسلون. في قوله تعالى من كل حدب ينسلون دليل على كثرة أعدادهم، فهم سيملؤون الأرض، ينسلون من كل منحدر أو حدب. الأرض الأولى محاطة بجبال قاف، عندما يتحطم السد سيدخل قوم يأجوج ومأجوج إلى أرضنا سالكين الطرق البرية أولا في أنتاركتيكا على منحدرات الجبال، يفصل بيننا وبينهم البحر، ثم يعبرون البحر إلى قاراتنا.
وهنا يختلطون مع الناس. قال تعالى: وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض فيفسدون في الأرض ثم تقوم الساعة عليهم. فكما قيل في الحديث أن الساعة ستقوم على شر الناس، قال تعالى: وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا. ما هو تفسير أن الأرض التي وصل لها ذو القرنين وريتشارد ذات مروج خضراء وينابيع حارة، والشمس لا تغيب عنها، كما في قوله تعالى: لم نجعل لهم من دونها سترا؟ فمن المفترض أن تكون أرضا جليدية، فهي تقع خلف أنتاركتيكا. الجواب على ذلك قد قلناه سابقا، وهو وجود سطحين عاكسين للشمس، سطح عاكس في أرضنا وسطح عاكس في الأرض الثانية، أرض يأجوج ومأجوج. وهذه الأرض ذات المروج الخضراء واقعة في منطقة تماس بين أرضنا وأرض يأجوج ومأجوج، فهي مضاءة من السطح العاكس للشمس في أرضنا والسطح العاكس للشمس في أرضهم. فعندما تغرب شمس أرضنا تشرق عليها شمس أرض يأجوج ومأجوج فتضيئها مجددا. لذلك هذه الأرض غير مستورة من الشمس في أغلب الوقت. ما معنى المشرق والمغرب والمشارق والمغارب والمشرقين والمغربين؟ المشرق والمغرب على أرضنا قد شرحناه. والمشارق والمغارب هو تغير مكان مشرق الشمس ومغربها في فصل الصيف والشتاء والخريف والربيع. فما هو تفسير المشرقين والمغربين؟ البعض فسرها أنها تغير مكان الشمس في الصيف والشتاء، ولكن في الصيف والشتاء يكون للشمس عدة مدارات وأماكن، فلا ينطبق عليها هذا المعنى، بل ينطبق عليها الوصف السابق: المشارق والمغارب. وفي قوله تعالى: ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين وإنهم ليصدونهم عن السبيل ويحسبون أنهم مهتدون حتى إذا جاءنا قال يا ليت بيني وبينك بعد المشرقين فبئس القرين. في قوله يا ليت بيني وبينك بعد المشرقين، أي أن المسافة بين المشرقين بعيدة جدا، وأن الضال سيتمنى لو كان بينه وبين قرينه هذه المسافة، بسبب أن القرين أضله عن طريق الحق. لذلك من المحتمل أن يكون المشرقين هما مشرق الشمس في أرضنا ومشرق الشمس في أرض يأجوج ومأجوج، والمسافة بينهما بعيدة جدا. لذلك من الأسباب التي جعلتني أعتقد أن هناك سطحين عاكسين للشمس هو ما يلي: قوله تعالى: لم نجعل لهم من دونها سترا، وقوله يا ليت بيني وبينك بعد المشرقين. والسبب الثالث تكور الليل على النهار لن يسمح بوصول الضوء إلى سطح ثالث للشمس، والله أعلم. قد يختلف المشرق والمغرب في أرض يأجوج ومأجوج، فيكون مغرب الشمس عندهم مقابلا لمشرق الشمس عندنا، والعكس صحيح، وبهذا تكون المسافة بين المشرقين والمغربين بعيدة جدا. لست متأكدا من هذه المعلومة، ولكن قوله بعد المشرقين جعلتني أحتمل ذلك. سأضع في الوصف رابط لفيديو لشخص رأى شمسين في أنتاركتيكا. بعد أن غربت شمس أرضنا ذات العين الحامئة ظهر ضوء شمس أخرى من جهة ثانية، ولكنه لم يكن قريبا كفاية من الشمس الثانية حتى يراها، فقط رأى ضوءها في الأفق. لكن الأرض ذات المروج الخضراء ستكون أقرب للشمس الثانية، فتكون الشمس بها أغلب الوقت. الشيطان وعد ونفذ وعده، قال: ولآمرنهم فلا يغيرن خلق الله. هذا التزييف للواقع في عقول الناس جعلهم يبتعدون عن الأديان، وجمد القرآن عند المسلمين. لاحظ كيف بدأ المسلمون يفسرون قصة يأجوج ومأجوج، يحاولون جاهدين إلباس آيات القرآن لهذه الأرض الكروية المزيفة، فنتج عن ذلك أمور عجيبة. مثلهم كمثل الذي يلبس ثيابا بغير مقاسه فأصبح شكله عجيبا. فعندما نحاول إلباس آيات القرآن لهذه الأرض الكروية ينتج عن ذلك معاني غريبة عجيبة. الأمر الذي جعل من القرآن شيء معقد لا يتماشى مع واقع الناس المزيف، فتولدت ثقافة عند الناس أن هذا القرآن لا يمسه إلا أناس ذي مواصفات خاصة، لديهم قدرة على تأويل الآيات ومهارة في إلباس الآيات بهذا العالم المزيف. أما من عافاه الله وعرف الحقيقة فهو لن يحتاج أولئك المتخصصين، لأنه سيفهم آيات القرآن بسهولة. فلا أستغرب عندما يقول البعض يجب أن نتأكد من المعلومة أولا ثم نستدل بآيات القرآن، يقصدون بذلك أن القرآن لا ينفع أن تأخذ منه الحقيقة مباشرة، فهو عبارة عن لباس تفصله على المعلومة الجديدة والعلم الجديد. هكذا أصبح الناس يتعاملون مع القرآن، فنسأل الله العافية. وأذكر مجددا أن ما ذكرته في الفيديو هو اجتهاد شخصي يحتمل الخطأ والصواب،
والنية هي الوصول إلى الحقيقة. وأتقبل أي إضافة أو تعديل أو انتقاد هادف. والسلام عليكم ورحمة الله.